وقتك عنا كتير مهم، بعد اليوم ما عندك هم. عندي حفارة ميرنا هي خلاصة تفكيرنا، أكبر أكلة محاشي بتخلص معك عالماشي، كوسة جزر وباذنجان بيخلصوا بساعة زمان. ميرنا خلاطة بتصير، ميرنا خفاقة بتصير، ميرنا عالكهرباء بتدور، بتريحك يا ست بدور. عدة سرعات مختلفة، سهلة أمينة كتير كتير، سرعة كبيرة بالتحضير وللوقت فيها توفير.